في الحلقة دي بقى هنتكلم سوا عن ازاي نقدر نحل مشاكل الصوت لما عميل يجي يتعامل معاك ويبعت لك الريكورد بتاعه سواء فيديو او صوت ويطلع فيه شوية نويز او صدى صوت هيقللوا من شكل الاحترافية بتاع المونتاج بتاعك او المنتج النهائي اللي هو الفيديو اللي انت هتسلمه له. فازاي نقدر نحل المشكلة دي بإفكتات بسيطة وبشوية تريكات هنعملها سوا في ادوبي بريمير. واحنا هنركز النهارده على مشكلة صدى الصوت ومشكلة الدوشة او النويز. فبدون كلام كتير خلينا نبدأ في الشرح. احنا قدامنا اهو البرنامج، هنفتح هنا نبتدي نعمل بروجكت جديد ونكتب هنا مثلا نويز. هنحل النهارده مشكلة النويز، او خلينا من اولها نبقى عارفين اسم الافكت اللي هنستخدمه دي نويز. تمام، ونعمل جنبه دي ريفيرب. دول الافكتين اللي احنا هنستخدمهم النهارده. دلوقتي انا كده اخترت الماتيريال اللي هشتغل عليها، وانا عندي هنا حلقة من الكورس بتاع الفنان عمرو سلامة المخرج على يوتيوب. كورس صراحة رائع جدا، يعني انصحكم انكم تسمعوه. فخلينا نعرف دلوقتي هو بيسجل الصوت عنده تقريبا ما كانش في مايك اون مايك، كان لاقط دوشة كتير ولاقط صدى صوت كتير، فاحنا ممكن نظبط نبتدي ناخد الجزء ده اللي احنا هنشتغل عليه. فخلينا كده ناخد من اول هنا مثلا ونخش نشتغل هنا. تمام، انا دلوقتي سامع فيه صوت واضح جدا في الخلفيه. فانا اول حاجه هعملها هنا ان انا هخش على الافكت بتاع دي نويز. فانا هعمل هنا دي نويز، هيطلع لي كده هنا، نسحبه هنا. بمجرد ما انا اسحب بس الافكت واضيفه على التايم لاين بتاعي فيبتدي التاثير بتاعه يظهر هنا كده. صوت النويز خف خالص بس لسه فيه صدى الصوت. طيب هل احنا كده خلصنا من النويز؟ لا، احنا هنيجي هنا على افكت كنترولز وهنخش على دي نويز ونبتدي ان احنا نعدل فيها. هشغل الفيديو كده. انا شايف عندي حلو. الترددات بتاع الصوت. في خطه للمونتاج من قبل ما ابدا. تمام، هحاول اوطي الصوت بس شويه هنا. طب دلوقتي انا عايز ان انا اشيل النويز بدون ما اثر على اصوات الناس، لان ساعات وانت بتشيل النويز ممكن يرفع صوت واحد ياخد جزء من الصوت. فهنعمل كده ازاي؟ في حل بسيط جدا، وانا اضغط على الزرار ده ان انا هسمع بس النويز اللي هو شاله. انا ستيل سامع صوت الراجل، فممكن اجرب مثلا دي كده واقلل شويه. الفكره بتاعت ان انت الكلمه ترجمه غير منتهيه. هختار دايما اقل واحده تديني صوت للناس. وللاسف صوت الراجل في الخلفيه ده هو داخل جدا في النويز، فبس هيبقى واضح لو شغلنا كده. لسه في نويز فممكن اعلي ده شويه، وكده كده صوت الراجل اللي بيتكلم هو هيبقى واضح. بس هيبقى مهم عندي اكتر ان النويز يكون مش موجود. فخلينا نعمل كده، نشيل الاوتبوت دي ونشغل كده. وفي حالة زي دي دايما لو في حد ورا الكاميرا بيتكلم من بعيد وهو صوته اتسحب بشكل كبير مع النويز، فممكن نعالج ده عن طريق مثلا ان احنا نقطع الحتة دي مثلا اللي هو فيها صوت الراجل اللي بيتكلم، اللي فيه نويز اللي احنا شلناه، ونخفف تأثير النويز على الجزئية دي بس. الجزئية اللي فيها صوت الراجل اللي كان بيسأل السؤال بس مش واضح صوته عشان خاطر النويز اللي احنا شلناه. فهاجي مثلا الحتة دي بس واقوم مقلل نسبة النويز بحيث ان هو صوته يبقى واضح. او ممكن حل تاني ان انا اتمسك بان انا خلاص مش عايز اي دوشة في الفيديو بتاعي، وابتدي اكتب على الشاشة الكلام اللي هو بيقوله، لان انا خلاص سمعته وعارف هو قال ايه. فابتدي احط الصوت بتاعه بشكل ضعيف، اسيبه ضعيف زي ما هو لان هو بنسبة كبيرة اتشال مع النويز، وابتدي اكتب على الشاشة السؤال بحيث ان المشاهد يبقى واضح له وعرف من غير ما يكون في ازعاج، عرف اللي بيسأل ده سأل قال ايه. بعد كده هنركز بقى على صوت عمرو سلامة نفسه، ممكن اوطي الصوت اكتر. في خطه للمونتاج من قبل ما ابدا. تاني بنرجع للفكره بتاعت ان انت التيمه ولا الترجمه. هو الصوت بنسبة كبيرة جدا هو اصلا اتحل مع حتة الدي نويز او النويز كانسليشن، او يعني حتة ان احنا شلنا النويز او الضوضاء من الخلفية. لكن فاضل بس حاجة بسيطة وهو الدي ريفيرب، لان احنا ممكن شوية الصوت يبقى في صدى صوت خفيف. فاحنا ممكن نيجي هنا كده ناخد الدي ريفيرب هنا. ازاي مونتاجيا عايز بمجرد برضو ان انا ضفته بدأت احس التأثير بتاعه. فهاجي هنا كده هلاقي الدي ريفيرب ظهر معايا، واقدر برضو ان انا اظبط هل انا عايزه لايت هيفي، عايز مثلا التأثير بتاعه يبقى عامل ازاي. برضو بنفس الطريقة كده هسمع وابتدي اشتغل. في خطه للمونتاج من قبل ما ابدا. تاني بنرجع للفكره بتاعت ان انت
التيمه وهتترجمها ازاي منتجيا. هتبقى عايز يبقى عندك فاست كاتس، ولا عايز تبقى عندك شطات طويله او ذاكره العنصر اللي بتاخدها بدري وبتبني جدا على المونتاج. بس انا برضو اول حاجه بعملها اول ما بصور، خلي بالكم ان لما باجي استخدم الهيفي دلوقتي انا لاحظت انه بيبقى فيه الصوت مكتوم، فطبعا مش اي صوت مكتوم هيبقى حلو، يعني احنا عايزينه يبقى ما فيهوش صدى صوت بس برضه ما يبقاش مكتوم. فعشان كده انا شايف ان انسب حاجه معايا دلوقتي ان هي اللايت، وممكن نسبه 20% لان الصوت ما كانش فيه الصدى اللي هو العالي قوي، فده تمام بالنسبه لي. فانا مثلا لو انا شغال على فيديو ولقيت ان التسجيل اللي جاي لي في نويز او ريفيرب، يعني في ضوضاء او في صدى صوت من المكان اللي فيه، فانا اقدر ان انا احل المشكله دي واسلم شغل انضف للعميل، يبقى نقطه حلوه في صالحي انا بدون ما اتعب كتير. هما بس افكتين هبتدي ان انا اضيفهم وابتدي اعدل عليهم بالمستويات اللي تتناسب مع المشكله اللي قدامي. هل بقى الافكتات دي بتنفع دايما ومع كل مشاكل وفي كل الاوقات بتحل؟ فلا، في اوقات ساعات باحتاج ان انا اروح بقى الادوبي اديشن عن طريق مثلا ان انا اجي هنا كده اضغط كليك يمين وهلاقي ظهر قدامي هنا edit clip in ادوبي اديشن. طبعا لازم يكون متحمل عندك على جهاز ومتسطب عشان يبتدي يبقى ظاهر وتقدر تشغله. فانا بما ان ده مش جهازي الرئيسي، انا جهازي الرئيسي اللابتوب اللي ورا ده، فالبرنامج مش موجود معايا هنا، بس احنا مش هنتطرق له دلوقتي، ممكن في المستقبل ان شاء الله نبقى نشرح عنه بالتفصيل. فالحلول اللي احنا قدمناها دلوقتي دي تقدر بنسبه كبيره ان هي تحل مشكله بشكل مؤقت او بشكل خفيف، بحيث ان انت لو المشكله كبرت عن كده يبتدي ان احنا نخش بقى في حته هندسه الصوت ونشوف ازاي هنعزل اصوات وازاي هنقدر نفلتر ونطلع اصوات باحسن شكل وكده. فلحد كده يكون انتهى الشرح في الحلقه دي، وفي الحلقه الجايه هنتكلم سوا برضو عن الصوتيات، بس ازاي نقدر ان احنا نهندل الصوت بقى يطلع من اي سماعه، او ازاي ان احنا نقدر نضيف بقى قصه ازاي ان احنا بقى نعدل على الصوت، نغير في الطبقات بتاعته، وازاي ان احنا نقدر نضيف بقى الريفيرب بتاعنا احنا لو احنا عايزين نعمل صدى صوت معين بشكل معين للناس اللي بتغني او الناس اللي بتقرأ قرآن، وازاي ان احنا نقدر نخلي الصوت بيطلع من سماعة معينة او سماعة تانية ونعمل نلعب في الصوت المحيطي بحيث ان هو يخدمنا لو احنا شغالين على مشاهد فيها موشن او حاجة بتتحرك على الشاشة. فاشوفكم الفيديو الجاي، لو عندك اي اسئلة سيبها تحت في الكومنتات. السلام عليكم.